اجت لابوها قالت له اذن لي يا رسول الله. وين رايحة يا زهراء؟ قالت له الى كربلاء، رايحة الى كربلاء. رخصوا وديم جزم بن عزين، تشم بمنحره وتهمل دموع العين. يا بتشم بمنحره وتهمل دموع العين، يا المحزوز نحرك قل راسك وين. دعب لما راد يبكي الامام الرضا قرا له فاطم لو غلت الحسين مجدلا وقد مات عطشانا بشط فرادي. سنة ليلة العاشر راح اقرا لكم قصيدة الزهراء تجاوب دعبل، قصيدة جديدة. مثل ما يا الزهراء تحاكي دعبل، تقول له مثل ما دعبل يقول للزهراء عليه السلام اذا للطمت الخد فاطم عنده. سنة راح اقرا لكم قصيدة الزهراء تجاوب دعبل، تقول له انت مو تقول لو شفت الحسين يا دعبل انا شفت الحسين. انت تقول لطمي على خدك، انا سويت اكثر من ذلك يا دعبل، اذا لطمت الخد انا سويت اكثر من ذلك يم الحسين. تدنت صوب ابوها وجذبت الونه على نعي الولد طلبت اذن من رخصها وهو يم جسم ابنها حسين. تشم بمنحره وتهمل دموع العين، يا المحزوز نحرك قل لي راسك وين. يا حسين يومك بيش وصفنا. بعد شو تقول له؟ شكثر يا ابني تعبت برباك انا ولاليت، يا شمعة عيوني ويا عمود البيت. يا ابني من المدينة الكربلة عنيت، والهان على صوتك ورد اسمعن. الحسين كان ماد رجليه وامه يمه قاعدة، قالت له رجليك اعكفهن ابا عبد الله. هو الحسين مقطوع راسه، تقول له اعكفهن رجليك. ليش اعكف رجليك؟ تقول له اقعد شوف جدك قاعد قباله. النبي قاعد يم رجليك ابا عبد الله. ما ادري الليلة الراية السوداء خلوها على قبه الحسين. يا الله اقعد شوف جدك قاعد قبالك، ينادي حسين يا ابني ايش صاير بحالك؟ يا ابني من قطع يمناك وشمالك، وصدرك ليش يا ابني الخيل رضن؟ يا ابني بيا سبب كتلوك العدوان، ويا ابني ليش جسمك على الارض عريان؟ يمشط الفرات وتنذبح عطشان. اريد انشد على من تنحرم منا ابا عبد الله، اريد انشد علي من تنحرم منا. اثاري زينب كانت واقفة يم الحسين وتسمع امها شنو تحاكي الحسين، فسمعت امها تقول للحسين عطشان، وسمعت جدها يقول للحسين عطشان. زينب جاوبت، لن زينب الحرة تقول لا تبكين، مو عطشان يمه مات اخويا حسين، مو عطشان يمه مات اخويا حسين، انا يمه شقد بكيت وشرب ماي العين، انا يمه شقد بكيت وشرب ماي العين، وبس ردت يظل خيمة على ايتامي يمه وما بقى وخلاني محتارة، والمحتار يقصد صاحب الشارة. منو صاحب الشارة اللي ينشرف بجواره؟ والمحتار يقصد صاحب الشارة، انا قصدت المرتضى ودموعي تجارة، جانا الليل بويا وحرقة وخيامي، جانا الليل بويا، جانا الليل بويا بويا بويا، جانا الليل بويا وحرقة وخيامي. صاحت بويا علينا جل الليل. بعد خلينا نذكر سيد جاسم الله يرحمه. السنة ما يقرأ سيد جاسم على الحسين من بعد 70 سنة قراية على الحسين. ومو بس سيد جاسم، سيد جاسم أنا كل سنة بليلة الأنصار أذكر سيد جابر غائي، ونذكر خدمة الحسين كلهم الراحوا ما ننساهم، عبد الزهرة الكعبي، كل خدمة الحسين. بس هاي السنة لها خصوصية باعتبار هاي أول سنة السيد تحت التراب رحمة الله عليه، وإن شاء الله بجوار الحسين. خويا علينا جلجل الليل وغاجت علينا الزلم والخيل. ايش قد تربوا على هالصيحة هاي؟ ها؟ ايش قد شباب عرفوا الحسين من هالصيحة على الحسين هاي؟ والله ابويا جت علينا الزلم والخيل، عباس والاكبر مجاتي بويا والحسين بمثله وتمثيل، وسجادنا مطروح وعليل يا ابويا الصبح ناوي الحادي يشيل. والله ابويا الصبح ناوي الحادي يشيل، دق لي شو اسوي لهالمدالي. تفضل حبيبي.